الجمال والازياء، الحقيقه ان الجمال والازياء بياخد حيز كبير جدا من تفكيرنا، مش بس ستات كمان رجاله. لكن النهارده هنركز طبعا على الازياء والاكسسوار الجديد واخر صيحات 2019 لهذا الشتاء. كمان الالوان في هذا الشتاء. معانا النهارده الستايلست ايمي شاهين. اهلا بيك يا ايمي. اهلا بيك يا نهى. قولي لنا كده اولا، انت بداتي ده هوايه ولا دراسه ولا ايه بالظبط؟ الحقيقه هي هوايه، انا درست اداب انجلش. تمام. لكن انا الفاشن بحبها من زمان جدا. الموضوع بدا معايا من فتره صغيره، حوالي سنه 2018 بدات ان انا انزل الاوتفيتس بتاعتي على السوشيال ميديا، فلقيت على انستجرام في فولورز بيزيدوا وبيبعتوا لي رسائل يسالوني ننسق لبسنا ازاي نلبس حاجه، الالوان ايه اللي تبقى احلى علينا. حاسه الموضوع كله محتاج تاتش ذوق من جوه الواحد، يعني تاتش ذوق، مش الموضوع مش محتاج دراسه قوي، صح ولا انا غلطانه؟ بصي، هو دلوقتي بقى في اتجاه ان احنا ممكن ندرس الموضوع. يعني انا بداتها ان انا بقرا، يعني انا بحاول اطلع على كل جديد في مجال الفاشن، الترندز اللي بتطلع في كل سيزون، اعرف ايه الالوان الموضه، اعرف ايه الحاجه اللي ممكن تناسب كل شيب جسم. طبعا الاجسام ده مهم جدا. الالوان مهمه جدا. انا مبدئيا معروفه بالالوان، يعني انا بحب الالوان قوي، بحب ان انا اركب الوان على بعضها، هي مش بس ناخد بالنا ان مش كل الالوان تليق على كل الاجسام ولا على كل الوان البشره، صح ولا ايه؟ لكن برضو لازم نبقى يعني احنا حابين من جوانا ان احنا نلبس الوان، وانس ان احنا حابين ان احنا نلبس الوان هنختار اللي هيليق على بشرتنا. هي غالبا لو احنا بنتكلم عن البشره البيضاء بتليق معاها كل الالوان، مفيش لون ما بيليقش معاها. لو البشره طب انا عايزه كده واحنا بنتكلم تدخل معانا هايدي، معاها طبعا يعني ازياء، هتورينا الازياء اللي هي لابساها ونعلق عليها ونكمل طيب هي هايدي النهارده. اهلا بيكي هايدي. هايدي النهارده لابسه معانا سكارف، بلانك سكارف او شال. احنا هنتكلم. اتفضلي هنا عشان ايه كل المشاهدين يشوفوا. هنتكلم عن ان ازاي الاكسسوري ممكن تضيف لبيزك اوتفيت، او هي المفروض هي لابسه بيزك اوتفيت، بنطلون جينز عادي وشميز ابيض. تمام. ازاي احنا لو ضفنا شال او سكارف بيدي شكل ولوك مختلف تماما. يعني ممكن دواليبنا المليانه هدوم دي بدل ما نرميها او يعني نعمل فيها اي حاجه، ممكن نغيرها باسلوب زي ما انت قلتي السكارف او اي شال ممكن نحطه عليه بالظبط، نغير شكله خالص. انا شايفه طبعا احنا في الفتره دي الاسعار بتاعه اللبس الشتوي خصوصا غليت وعليت قوي، فاحنا ممكن نستغل. انا بنصح كل بنت انها تستغل كل قطعه موجوده في دولابها وتلبسها، تشوف لها اي طريقه تلبسها بيها. مثلا لو احنا عندنا البيسكس اللي هي شميز ابيض اسود، جاكيت، بليزر، جينز، بنطلون، اللي هي البيسكس الاساسيات اللي احنا كلنا عارفينها موجوده في دولابنا. نهتم اكتر بالاكسسوارز، مثلا زي هنا احنا شفنا هايدي لابسه السكارف لونها احمر مع البوتس احمر، شكلها اللوك حلو قوي. مع لو ضفنا حاجه زي الشنطه الحمراء. دايما لازم دلوقتي الشنطه نفس لون الشوز ولا بقى اختلاف دلوقتي؟ لا ممكن ده وممكن ده. لا ممكن ده وممكن ده، يعني ممكن تلبسي الشوز والشنطه نفس اللون وممكن تغيري. يعني ممكن في الاوتفيت ده ممكن تشيل شنطه لونها مثلا ابيض كحلي، اي لون تاني مش هتفرق مع لبسها، يعني مع درجه يعني تبقى حاسه ان هي ماتشنج مع الاوتفيت كامل، لكن مش شرط اللون الاحمر التقليدي اللي كان عندنا الشنطه نفس لون الشوز بتاعنا. لا مش بس مش هو ده بيطول على فكره. ان احنا لو وحدنا لون الشنطه والشوز ده بيدي طول يعني اللي قصير شويه يلبس الشنطه نفس لون الشوز بتاعته عشان تديله طول، والقصير كمان يلبس بوينتد شوز. يعني دي بوينتد شوز اللي هي من قدام دي ده بيدي طول. بيدي طول، يعني لو حد قصير ولبس كده هتلاقيه، غير لو لبست مثلا باليرينا او شوز المدوره من قدام دي بتاثر فحسب بقى كل واحد يشوف نفسه ايه، يختار اللي يليق واللي يصلح الديفوهات اللي عنده. بالظبط. احنا هنتكلم على هايدي دلوقتي الاوتفيت اللي هي لابساها. احنا ممكن لو ضفنا لها حاجه زي النكلس ده نكلس فعلا وعمل لها شكل، ده جلد هاند ميد. لو احنا ضفناه للاوتفيت اللي هي لابساها هيغير شكلها جدا. وفي نفس الوقت يعني احنا لو عملناه كده وممكن نلف السكارف بطريقه تانية. ايوه
لفه السكارفات نفسها بتدي شكل لوك تاني جديد جدا للدرس او جدا. وبعدين على فكره هي الشتاء ده طالع منه الوان هايله. قولي لي ايه الشتاء ده الالوان ايه فيها الموضه؟ هقول لك الالوان الموضه. خلينا بس نشوف الشال ده هو بالشكل ده كده، ممكن كده من غير حزام. جميل. ممكن في بنات بتحب تلبس حزام بس ده مش عايز اجسام ممتلئه شويه، صح كده؟ الايه؟ الحزام. لا بالعكس، الحزام المهم ان احنا نبقى مختارينه صح وحاطينه في المكان الصح. الحزام بيحدد الوسط. يعني انا لو عايزه ان جسمي يبان البيرفكت شيب اللي هو الاور جلاس شيب، الساعه الرمليه من فوق في توازن ما بين فوق وما بين الارداف وفي وسط، بحط حزام بطريقه معينه. لو انا مليانه ما ينفعش البس حزام رفيع قوي مش باين. يعني بحاول على قد ما اقدر ان هو احنا شايفين في الكاميرا الاوتفيت كده. دي اول طريقه لف السكارف. ممكن نلفه بطريقه كمان، وفي نفس الوقت عشان ما يقعش السكارف وهي ماشيه او كده، فبرضه بيحمي يعني ربطنا الحزام من بره. بالظبط. ممكن بطريقه ثانيه نجيبه قدام كده، وبرضه هنحط البلت. ده بيبقى اسهل في الحركه شويه. تمام. وفي دلوقتي طالع، يعني عايزه تقولي الممتلئه ممكن تحط الحزام فوق. بصي ده بيداري ده كمان بيداري الديفو. يعني هو ده مش مبين. هي حتى لو هي عندها ديفو في بطنها او مش هتبان. معده او كده السكارف او الشيل ده وهو قدام كده مش هيبقى باين. صح. في كمان طريقه احنا ممكن نلبس بيها الشيل ده هتداري ديفو البطن تماما. احنا ممكن نستخدم بروش في ده. ايوه. هنخلي طرف اقصر من التاني وهنعمله كده. بصي كده حتى لو في بطن هي اتدارت تماما جدا. يعني ما تقلقوش، اي حاجه عندنا ديفوهات ممكن نخبيه على طول. بالنسبه للجسم، احنا كل بنت لازم تبقى عارفه الشكل بتاع جسمها ايه. وانس ان هي عارفه هتقدر تداري اي ديفو موجود في جسمها. تمام. باللبس وبستايل اللبس اللي هي لابساه. مفيش حد بيرفكت قوي طبعا، احنا كلنا مش بيرفكت طبعا. يعني حتى النجوم كلها مفيش حد مرسوم، فاي حد عنده ديفو في حته ممكن يخبيها بحاجه بسيطه. بالظبط. وفي نفس الوقت بتدي شكل حلو ودي لوك مش مكلف قوي. لو انا حطيت سكارف وتحته طقم بيسك عادي، شميز جينز او بلوفر ابيض اوف وايت، وحطينا الشال كده اي لون، فيه منه الوان كتير جدا. جميل. وعملنا ماتشنج للالوان كده مع بعض، هتلاقي اللوك شكله حلو قوي. الجينز بقى يمشي برضو بعد الظهر والصبح وكله ولا ده ممكن كمان الجينز لو لبسنا عليه حاجه سيكون ستايل اللي هي فيها جلاترز وميتاليك ممكن جدا. قولي لي ايه الجديد بقى في الالوان الشتاء 2019؟ الالوان ايه الموضه؟ الترندز في شتاء 2019 الانيمال برينتس زي اللي انا لابساها دي. ده سنيك. في كمان التايجر موضه جدا. في التايجر بالوانه اللي هو اللون الاصلي بتاعه. وفي تايجر احمر ده كمان موضه قوي. الانيمال برينتس عامه. في كمان موضه قوي الماتيريالز اللي الجديده اللي احنا مش متعودين انها دايما موجوده. في حاجه ثانيه هتلبسها لنا؟ هتورينا هايدي. اتفضلي. في كمان موضه قوي الفرو ان هو داخل في كذا حاجه، والجلد. يعني ممكن نلاقي يعني الفرو السنه دي موضه جدا. والجلد كمان موضه. يعني ممكن نلاقي السنه دي بنطلونات مش بس الجواكت جلد. طبعا هي موضه جدا. انت لابسه فاشن الديزاين ده. كمان الجاكيت ده بيتلبس دلوقتي طالع على الدريسز. يعني ممكن دريس زي اللي انا لابساه ده بتحطي عليه جاكيت ليذر جاكيت او جاكيت جلد زي ده. ده يعني كده ماشيه موضه تمام جدا. والفرو تمام جدا. وكمان موجود السيكون ستايل اللي هي الحاجات اللي فيها جلاترز وميتاليك شويه. ده برضو موضه قوي. الالوان كمان الموضه اللي هي بقى الشتوي التقليديه. ايوه. بلس برضو دايما معروف عندنا الشتاء كده الغوامق.
اسودات، كحليات، بنيات، لسه زي ما احنا ما لا، غيرناش. لا. نفسي نطلع كده الشتاء الوان كده يعني اصفر، يعني يبقى موضه. انا بشجع كل البنات انها تلبس الوان بجد. الالوان دي وانس ان انا لبست لون، جربي كده بجد يا نهى تلبسي صحيح. لون شايني وبرايت على فكرة ده ولون ممكن فاتح، يبقى النفسيه تعبانه، بيغير المود جدا. ويعني تبقى نفسيتك تعبانه وتلبسي حاجه كده شايني جداً. تخليكي والعكس مغيرة المود. صحيح، لو انت لابسه حاجه غامقه هتلاقيكي اتفضلي يا هايدي لو مخلصه، اتفضلي احنا بنتكلم لغايه ما تجيلنا انت. والمهم ان احنا لما يبقى عندنا بيس في دولابنا او قطعه معينه نقدر نلبسها بكذا طريقه، يعني مش لازم العدد ان انت يبقى عندك حاجات كتير قوي، لا ممكن تبقى حاجات قليله بس انت بتعرفي تلبسيها بكذا طريقه تظهرها. هي هايدي هتورينا دلوقتي ده دريس. الدريس ده المفروض ان هو يتلبس، ممكن يتلبس كاجوال وممكن يتلبس كلاسيك وممكن يتلبس سواري. هي دلوقتي لابساه كاجوال، تمام. وممكن نحط لها يعني ممكن احول الدريس ده لسواريه بالظبط. بس هي لو خارجه ازاي بقى؟ يعني هي لو دريس خارجه بسيط جدا ما فيهوش اي حاجه بالاكسسوارز. هي هتورينا دلوقتي ده اول شكل ان هي لابساه كاجوال. ممكن كمان بصي الاكسسوري بتغير الشكل ازاي. انا هوريكي، البسي النضاره يا وادي. طب ولو بالليل هنعمل ايه؟ مش مشكله. لا لو بالليل انا عايزه اوريكي اللوك. أيوة ان الاكسسوري ازاي صحيح صح، وانك تختاري الاكسسوري بطريقه صح بيفرق قوي في اللوك. يعني بصي هو اللوك كله كامل دلوقتي بشكله كاجوال. صحيح. هنشوف بطريقه ثانيه. قولي لنا بقى يعني حاجه بسيطه، اي حد ممكن يبقى عنده دريس بسيط كده جدا، عايز يحضر بقى حاجه يعني مناسبه او حاجه ما يقلقش بقى وممكن يغيره بحاجه بسيطه. قولي لنا ممكن نغيره ازاي؟ هنغيره، هايدي هتورينا الطريقه الثانيه الكلاسيك. ميرسي يا هايدي. قولي لي الالوان، يعني دايما الممتلئات شويه بيقلقوا من الالوان اللي فاتحه، الصرخه، الاصفر، مش عارفه الابيض، ده حقيقي ولا ممكن يلبسوا الحاجات دي وما يقلقوش؟ بصي هو المفروض ان احنا يعني نبقى فاهمين الاول طبيعه جسمنا. لو انا مليانه من فوق قوي ومن تحت رفيعه، الافضل ان انا يعني ما ركزش على الجزء، ما خليش النظر يروح للجزء المليان. فان انا ممكن افتح يعني الالوان، مش شرط انها تبقى غامقه على فكره، بس هي ممكن تبقى اغمق درجه من اللي فوق. يعني انا لو مليانه من فوق اخلي اللي فوق اغمق من اللي تحت. تمام. والعكس صحيح، لو انا مليانه من تحت هخلي يعني دايما غوامق في الحته المليانه فيها بالظبط. وبرده القصات، يعني مثلا ما ينفعش البس ترابيه. القصات مهمه جدا، يعني واحده ممتلئه ما ينفعش مثلا تلبس ترابيهات، لا، ولا حاجه مجسمه جدا لان هتبين كل بالظبط. يعني لو انا مليانه من تحت ما ينفعش ان انا البس سكيني جينز، ومن فوق يبقى المفروض ان انا رفيعه من فوق لابسه حاجه مخلياني مبينه الرفع بتاعي. لا، انا لو انا مليانه من فوق ومن تحت رفيعه، تمام، هخلي المكان اللي مليان سامبل غوامق، وفي نفس الوقت الديزاين. اتفضلي يا هايدي عشان احنا خلاص قربنا نخلص. هايدي هتورينا دلوقتي الكلاسيك لوك. يلا يا هايدي، كله منتظر هايدي. اتفضلي يا هايدي زي ما انتي. ايوه، هي هتوري لنا بس ازاي ممكن دريس بسيط جدا نحوله من كاجوال لكلاسيك، او ممكن تحضر بيه حتى مناسبه. بس هي كانت المفروض يبقى السكارف لونها اسود. يعني تخيلي لو اللوك كده التربن اللي هي لابساه لونه اسود مع حزام اسود. هيفديها هايدي يجيب لك الشنطه، وشنطه كده كلاسيك كمان. خلاص كده، بس كده بقى كلاسيك خلاص كده. ده مناسب جدا لو هي عايزه تخرج بعد الظهر عندها ايفنت تبع الشغل بقى جامد. هوريكي بقى لو سواري. احنا هنشيل دي. المفروض ان الشميز بس ان احنا ما يبقاش موجود. مثلا ليه شميز ما ينفعش سواري؟ بصي هو الافضل ان احنا يعني نغير الشكل تماما. ممكن يا هايدي الشوز الثانيه واحنا عندنا وقت؟ احنا عندنا وقت ولا ايه؟ لا كده خلاص. قولي لنا كده عموما يعني. طيب عشان احنا لو محتاجين ان احنا نعمل سواري ممكن نحط نكلس زي ده. تمام. والايرنجز بتاعه حلق من نفس ده نكلس فار. والحزام وشوز سيلفر وكلاتش سيلفر او شنطه سيلفر نفس لون الشوز. هتبقى لوك سواري جدا. تمام. يعني احنا ممكن نبقى بسيط جدا وبتاتشات بسيطه جدا. ممكن نغير لبسنا الموجود في الدواليب، بدل ما نرمي حاجه او نشتكي من غلو الاسعار، ممكن بحاجات بسيطه تاتشات نغير من الصبح لحاجه كلاسيك لحتى سهرات. بشكرك ايمي. شكرا لك يا ايمي. وهايدي
شكرا ليك، وان شاء الله تبقوا معانا في حلقات تانية باذن ان الله. شاء الله. ميرسي. خلصت حلقتنا معاكم النهارده من سيدتي، انتظرونا ان شاء الله بكره في نفس الميعاد وفريق عمل جديد وسيدتي.